اخواتي بقى اللي عايزين يشتغلوا اونلاين ويعملوا التحفه ديت، فانا جبت لكم الحل كله في الكيس الخرز ده. عندهم كل الالوانات اللي انتم محتاجينها، طبعا عندهم جمله وقطاعي ومتاح شحن لجميع المحافظات. عارفين ده ايه؟ ده خيط مكروميه تقدري تزيني بيه الستاير، تعملي بيه شنط، تعملي بيه اي حاجه. وعايز اقول لكم ان هم عندهم كل انواع الخيوط اللي انتم محتاجينها. عارفين الاسترس ده بيعمل ايه؟ بيعمل السلسله بتاعه الموبايل، وبيعمل برده جراب الموبايل. لو انت بقى حابه تميزي الشنطه بتاعتك فلازم تجيبي بطانه شنطه، عندهم الوانات كتير جدا. لو انت بقى عايزه تخلي شنطتك كده شكلها شيك فلازم يكون عندك الفريمات بتاعه الشنط، وعندهم حزام الشنطه بجميع الواناته. المكان ده بقى عنده جميع الاكسسوارات اللي انتم محتاجينها. شايفين الجمال ده يا جماعه؟ دي حظاظه، وعندهم طبعا الوانات كتيره جدا تقدروا بقى تعملوا منها سبح، عقد، اي حاجه انتوا عايزينها. تعالى اقول لكم بقى الكيس الخرز ده بيعمل ايه. بيعمل فوانيس رمضان يا جماعه، زي ما انتم شايفين كده تقدروا تعملوا منها كميات وتبيعوها. ده الستان بتاع الورد، وده اللي بتلفوا بيه البوكيه، وطبعا موجود منه كل الاحجام وكل الالوانات. والحاجات اللي انتم شايفينها ديت بتبدا من اول 20 جنيه. ودي المروحه بتاعه العروسه، وفي برده منها الريش ده. وده بقى البوكيه الورد بتاع العروسه عقبال عندكم. وانت بقى بتفكر تصيف ما تنساش لازم تجيب الطاقيه ديت، والاسعار بتاعتهم على قد الايد.